السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم فوزية تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا كيكة بحجم عائلي بمكونات بساط موجودين في كل بيت. نبداو بسم الله على بركة الله. كنشدوا واحد ال bol تنديروا فيه قبيصه الملح لتصحيح الذوق، من بعد تنزيدوا 3 البيضات من الحجم الكبير، الا كان عندكم بيض صغير تديروا 4. من بعد ما كنديروا البيض كنزيدو واحد 16 ديال ال vanille وكاس لاروب ديال سنيده حبيبات، وكنحركو مزيان بالضراب يدوي حتى كيندمج لينا داك البيض مع السنيده وكيولي عندنا الخليط ابيض. كنبداو نزيدو الزيت تدريجيا وحنا كنحركو بالخلاط اليدوي، كنحركو مزيان. من بعد تنزيدو دانون ديال فاني وتنحركو مزيان بالخلاط اليدوي، كنحركو حتى كدامج الخليط مع بعضياتها مزيان. من بعد تنزيدو الطحين مغربل، عندي 2 كيسان ونص ديال الطحين ديال العلبة. تنغربلوه مزيان، هو كان عندي مغربل وكتعاودي تغربليه لحقاش كيكة كتبغي الطحين يكون مغربل 2 مرات. وكنزيدو 3 ديال الخمارات، الوزن 8 غرام، مجموعة الوزن 24 غرام. كنحركو الطحين والخماره على الخليط حتى كيندمج لينا مزيان. الا كان باقي خاصنا كنزيدو، ما كانش خاصنا من بعد تنزيد 2 معالق كبار بومبي ديال الكاكاو وكنغربلو وكنخلط، كنغربلو مزيان. من بعد ما كنغربلو كنحرك مزيان داك الكاكاو مع الخليط ديال الكيك حتى كيندمج لينا مزيان وتيولي كله قهوي. déjà تنكون داهنه ال moule بالزبده ورشاه بالدقيق وخاشيه في الثلاجة يبرد باش ما بسهولة ما يلصقش لينا كيكة بسهولة. من بعد ما كنخلطوها مزيان وكنجربو كنكتبوا على شي رقم كنعرفوها راه كيكة ناجحة، وتنخووها في ال moule ديالنا بهذه الطريقة اللي كتشوفوا. الكيكه في ال moule ديالنا والفران تيكون تيسخن، الفران الغازي تنشعلو عليه من التحت، وملي تندخلو الكيكه كنقصوا عليه العافية وتنخليوها 40 دقيقة. من بعد ما كتفوت 40 دقيقة كنخرجوها، كتكون الكيكه ديالنا طابت. كندير كاس ونص ديال الحليب، جوج معالق ديال السنيده، ومعلقة ديال النشا، وجوج معالق ديال الكاكاو. من الاحسن يكون نوعية جيدة باش يجيكم la crème ديال الكاكا ديال la sauce chocolat زوين. وراه درت واحد المعلقة ديال الشوكولات ديال vermicelle، راه غير تحذفات ليا من المقطع. كتجي بحال الصلصه ديال الشوكولا، كتجي زوينة. كنديروها على النار وكنبقاو نحركوها وكنقصوا من العافية باش كتختار معنا وما تلصقش لينا في الكاسرونه. صدقوني الا جربتوا هاد la sauce ديال الشوكولا كتجي واعرة، كتجي زوينة وما غاديش تبقاو تستغناو عليها. من بعد ما كتوجد لنا la sauce ديال الشوكولا كنخويوها فوق الكيكه ديالنا وكنزوقوها. ديما تنقول لكم الزواق على حساب اللي عندكم في الدار ممكن تزوقوا به. انا كان متواجد عندي كاوكاو ونقيته وطحنته وزوقت به. اللي عندكم تزوقوا به، تزوقوا ب vermicelle، تزوقوا بالكوك، تزوقوا باللي عندكم، اللي متوفر عندكم تزوقوا به. كنتمنى لو وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من commentaire و j'aime وشي قليب في حالكم، فضلا وليس امرا. ما تنساوش انا شوية وغادي نشارك معكم النتيجة ديال الكيك كيفاش خرجات. غير تبرد شوية نحيدها من ال moule ونوريكم النتيجة. ها الكيكه ديالي كيفاش جات، تبارك الله ما شاء الله. انا نقطع معكم وتشوفوا علاش كنهضر. الا جربتوها ما عمركم ما غادي تبقاو تستغناو عليها، تستاهل تجربوها. شوف تبارك الله ما شاء الله، كتجي مفشفشه وكتجي رطبه وكتجي غزاله. السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو.